عليكم. اليوم معكم شهوة رشا. غنديروا مع بعضياتنا كيكه بالحامض. غادي نبداو ان شاء الله 3 البيضات. غنزيدو كاس ديال سنيده ديال العنبه، كنزيد نص كاس ديال الزيت، حامض، دانون فاني اولا دانون ديال الحامض، كنزيدو عصير حامضه اللي حطينا، العنبه دابا فيه واحد الطريقه ديال الملح، كنزيد الكاس الثاني، نزيدو واحد 2 صاصيات ديال الخماره، كيفاش كيكون. حنا نخوف هذا المول هذا ديال المول العجيب. ها الخليط ديالنا واجد. انا سبق لي مشعله الفران على عافيه مجهده. ملي غادي ندخلها غادي نقص عليه من التحت، انا ما كنشعلش من الفوق، وان شاء الله نشوفوها منين كان. غادي نديرو لاكريم ديال الحامض. عندي هنا كاس العنبه ديال السنيده، كنزيد عليها كاس العنبه ديال الماء دافي، كنزيد على قشوره الحامض، عندي كاس لاروب ديال الحامض معصر، منقدرش نقول لكم شحال من حبه لان على حسب الماء اللي كيكون فيه. عندي 2 معالق كبار ديال مايزينا، و40 غرام ديال الزبده، وغادي نحطهم فوق العافيه. هادشي كله مخلط، وغادي نميكسيو هادشي هذا، وكنبقاو نحركو ما كنحبسوش حتى كتعقد. هي بدات كدير لنا فقاعات، يعني راها وجدات. صافي غنحيدوها من فوق البوط. ها الكيكه ديالنا وجدات. غنخليوها واحد 10 دقائق، عاد نحيدها من المول ديالها، نديمو ليها ونزيدها لاكريم ديال الحامض ونشوفوها في طبق التقديم ان شاء الله. ها لاكريم ديالنا ديال الحامض واجده. احنا غادي نزيدوها على الكيكه اللي وجدات. ها هي حنا كنزيدو لاكريم ديالنا. كنتمنى هاد الوصفه تكون نالت اعجابكم. بالصحه والراحه. الا عجبتكم ديروا لي جيم وتابوناو في لاباج ديالي باش يبقى يوصلكم الجديد.